السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناة مركز بلا الحجامة والإعشاب. اليوم جيت لكم بواحد الموضوع مهم مزيان فيه الفائدة بزاف. جيت بواحد كاين الدعايات ديال علاج كورونا بالزيوت صناعية ماشي طبيعية وعندها تأثير دعاية خطيرة على الجسم الإنسان. أنا جيت لكم بزاف د الحوايج باش نشرح لكم ونعطيكم واحد الفداء في هاد الأيامات، كيفاش نحاربوا الفيروسات خاصة في نزلة البرد، كيفاش العائله واحد فيه الرواح، كيفاش نقويو المناعه في هذه الايامات هذه، كيفاش نعاونوا المسائل نعرفوهم بعدا زيت القنورفل. وكاينه دعايه بزاف في الفيديوهات في الواتساب بانه زيت القنورفل وزيت النعناع بانه هما كتستنشقهم في الماء ولا كتستنشقهم في سميتو، مهم من كيقتلوا الفيروس ديال كورونا كيديروا هذه دعايه ماشي صحيه، خاطئه. اللي غنقول لكم باش نقول لكم واحد نشرح لكم مزيان. اهم حاجه هو الزيت القنوف اللي نكلميو بهم الالم ديال الاسنان، راه خطيره على الاستنشاق، خطيره ثم خطيره مديوره. هي كتبنج الدرسه، هي خاصه وما خص الناس. راه درنا واحد الفيديو اللي هو طالع عندي في القناه، هو اللي مهم. درنا هذاك الفيديو هو اللي سميتو هذاك خصو يترعر فوق الدرسه، وخصك تغسل فمك وتنقيه مزيان حيت الروح ماشي طبيعي بحال هكا. انا الزيت القنوف اللي عندي صيبتها من زيت الزيتون والقنفر والزعتر ودرت فيها الروح. راه نوريكم ان شاء الله الروح كيفاش كنصيبوا الزيت القنفر وكيفاش كتصنع هذاك الزيت القنفر اللي كتشريوها ديال باكستان وديال الهند. هاد الزيت القنفر هادو هي باش كيخدموا صحاب اللي كيحيدوا الضروس وكيحيدوا كيعالجوا السنان. هاد الزيت القنفر هذا ما مزيانش اللي غتنتج اللي غنستعملوه ان شاء الله هو هذا اللي غنوريكم. طريقه باش نستنشقوا القنفر. كنهزوا القنفر ديريكت، كنهزوا القنفر بحال هكا، كنهزوا القنفر، كنهزوا واحد 5 د الحبات ديال القنفر بحال هكا، كنبجغوهم مزيان، كنلحوهم في الكاسرونه وكذلك كنربطوا النعناع. الزيت اللي كيقول لكم بانه راه الزيت اللي كتشريوه بحال هكا، الزيت اللي كتشريوه بحال هكا في ديال الزيت النعناع ما فيه الزيت، النعناع ما فيه الزيت. الزيوت الطياره غنهزوها من الوراق ديالها، غنهزو ربطات النعناع ونيبسوها، نحطوها نغسلوها مزيان من حقيقه كيكون فيها الدواء، نغسلوها مزيان، نضربوا بها تتنقى فيها مزيان، نحطوها فوق نعقدوها في شي بلاصه تتعلق تتيبس. اما نديروها خضراء كذلك نقيوها مزيان ونبجغوها مزيان، نلوحوها في الكاسرونه ونلوحوها واحد 5 د الحبات ديال القرنفل، نبجغوه نلوحوهم ونحطوهم في شي كاسرونه صغيره ونستنشقوهم لوجهنا، نحطوا شي زيت هكا نستنشقوا من خرا. علاش الزيت هاد القنوف هذا فيهم الزيوت الطياره، مع الديبار كيطلعوا الزيوت الطياره مع داك البخار كيدخلوا الجيوب الانفيه. راه نوريكم التصويره ان شاء الله نقدر نحطها هنا باش تعرفوا بان الاستنشاق راه كاين حفره هنا كبيره ديال النيوف، حفره كبيره 4 الحفار، حفره هنا وحفره هنا، جيوب الانفيه. هادوك ديك الاستنشاق اللي كيدخل الجيوب الانفيه كيمشي للرئه. الوحيدين هذوك الاستنشاق هو اللي والناس اللي كيبخروا الزعتر في الدار ولا كيبخروا الحرمه التبخيره كلها اللي كيحرق العشوب راه خطر على الريه ديالك، كتدخل الدخان كتدخل بحال اللي كيكمي. التفويره اللي مزيانه في الدار اشنو تنهزو القنورف كذلك، نهزو ورق ديال كما كنقولوا، نهزو الربطه ديال كما كنقولوا الزيت ديال الكاليبتوس. كنجيبوا الكاليبتوس بحال هكا، الوراق ديال الكاليبتوس يابسين ولا خضرين، الا جاب الله جبتي خضرين غسلوهم مزيان وبجغهم ولحوهم في الكاسرونه ولحوا. الا بغيتي تبخر الدار، الطريقه باش تبخر الدار تصنتو مزيان وبارطاجيو هذا الشيء باش الناس يستافدوا. راه بغينا الخير، بغينا الناس يفيقوا شويه. كنهزوا واحد شويه عند الكمشه ديال الوراق ديالها سميتو، نبجغوهم شويه حيت قد ما هرستي حاجه دغيا كتوصلها الماء كتطلق المواد ديالها. كانت خضراء مخير، كانت يابسه حتى هي مخيره، ولكن اهم حاجه الحاجه تغسل مع الديبار. كنهزوا الوراق ديال سميتو نحطوهم في الكوكوت، نحطوا فيهم القنورف، نحطوا فيهم الورق ديال النعناع، نحطوا فيهم حتى القرفه، حتى داكشي كلشي طبخ الماء، خلي الماء تيعود يطبخ، عاد تلوح الوراق، عاد تلوح هادشي كلشي ماشي من الديبار. الماء تيطبخ لوح داكشي، طلق دير الصفاره، خلي الماء تعود بدا الماء كيصفر بوحدو، تيسخن مزيان، عاد تلوح العشوب تسد عليه عود يصفر. الصفاره تتخليها تدور في البلاصه اللي فاش كسميتو، الا كانت كاع شي بوطه صغيره. ملي كتبدا تصفر الصفاره كتعود دورها على الدار كلها وحيد الصفاره
وقت ما بغيتي تحل الكوكو تدخل فيها وجهك باش تنشق، وحتى الدراري صغار بخر يدوز على البيوت النعاس وداكشي. خاصه ديما خاصه ملي كيكون واحد في العائله مريض بالرواح ولا الزكام، هذاك الفيروس راه لا ميم شوز. غير هاد فيروس كورونا كما كنقولوا الناس دابا عارفين بانه فيروس كورونا، دابا كل واحد كيعرف بانه العائله هذه والناس باقي كيديروا اخطاء، باقي ما كيلبسوش الكمامه، باقي ما كيغسلوش يديهم، باقي شي داير الكمامه شي ما دايرهاش، باقي الناس والقضيه ديال الفيتامين سي والزنك والمشكل ديالها سميتو هذاك الشيء. الناس يركزوا على التغذيه ديالهم، راه كاين بعض الناس اللي عندهم مشكل ديال المناعه ناقصه، راه واخا ياكلوا داكشي، راه كاين مشكل ديال الامتصاص، كاين اللي يكثر في السكريات، يكثر في العجائن، يكثر في المصنعات، يكثر في سميتو قال لك باقي ياكل هذا فيتامين سي، ياكل الزنك، ياكل فيتامين دي، ياكل هذا الشيء كلشي. ايوا والامتصاص فينا هو راه كتضيع في الجسم ديالك. واغلبيه ديال الناس في وقت البرد ما كيشربوش، راه ملي كتاكل الكومبريميات الفانيد وتاكلوا الماكله بزاف وتاكلوا السكريات ما كتشربوش، راه كتهلكوا الاعضاء الاساسيين الا وهو الجهاز التنفسي، المعده، المشكل ديال الكبده والكلاوي كتصحاب التصفيه، راه خاطر كيتهلكوا بزاف. اللي غنقول لكم هو الناس يشجعوا باش ياكلوا ماكله طبيعيه، خاصه شكون اللي عاونا في هاد الفيروسات ديال فصل الصيف ولا حتى في فيروس كورونا. الناس كاين دابا الفاكسان التطعيم يعني كيعاون المناعه باش انتو اللي عنده المناعه راه كيدوز في هذا الشيء، اللي ما عندوش راه يتهلك. والناس الفاكسان اللي جاي الناس خصهم يقووا المناعه قبل ماشي يبقاو ويديروا الكمامه ديالهم والناس يغسلوا يديهم والمسائل هادو ما يبعدوا من كثره الاختلاطات، كثره السلام راه كدير السلام غير بهذه الطريقه هذه ولا هكا. هذا هو الطريقه، هذاك هو الطريقه سميتو. حتى في وقت بلا ما يكون فيروس كورونا، في وقت البرد كيكون الزكام داكشي كتسلم مع الانسان كتجي مع الرواح العادي كدير للدار. هاد الطريقه هذه خاصه الناس اللي عندهم المناعه طايحه، اغلبيه ديال الناس اللي عندهم مشكل ديال الضيقه الحساسيه، اللي كيفيق اللي ما كيتنفسوش بالليل، اللي كيفيق كيعطس، هادو كلهم مهددين باش المناعه ديالهم طايحه. جميع اللي عندهم الحساسيات، مشكل ديال امراض مزمنه بحال السكر، الطونسيو، هادو كلهم المناعه طايحه عندهم. يردوا البال من هاد الاخطاء اللي كنقولوا دابا. بالنسبه للفاكسان الناس خصهم يركزوا يقووا المناعه. باش غنقووا المناعه بالمسائل اللي خلقهم الله في هاد الايامات. كاين الناس اللي كيقلبوا على فيتامين سي، راه فيتامين سي اللي كاين في التغذيه قوى من فيتامين سي كومبريمي. كاين اللي كيمشي يشريها بوحدو ما به والو، كيقول لك كنقوي المناعه. باش تقوي المناعه انت كتاكل ضد المناعه وبديت تقوي المناعه بشي حاجه صناعيه كذلك. كون كنتي كتاكل الماكله طبيعيه وكتقوي بها المناعه وتاكل كومبري ماشي مشكل، ولكن انت ما كتاكل لا هذه وانت غير ساير كتعذب في الاعضاء ديالك، ما كاين لا مناعه لا والو. بالنسبه اللي بغى يقوي المناعه ديالو هذه الطريقه هي احسن حاجه، هو ناكلوا المسائل الموسميه. كاين دابا المندلين، كاين الليمون الصغير، هذاك ناكلوه. الناس اللي ما كيحملوش عندهم لي غاز، عندهم مشكل المعده، ياكلوه في الصباح. تفطر تفوت 9 ونص مع 10 مع 9 ونص ل 10 ل 11، هذاك تاكل 5 د الحبات. العشيه ولا ورا الغدا ما تاكلش الليمون ولا تاكلش الحوامض. الكيوي كذلك فيه فيتامين سي. لا تاكلوا الخضروات، الخس. اللي كيمشي يقول لك الوصفه ديال حك البصله ودير لها العسل، كلوا البصله 2 بصلات في النهار مقطعين ومخلط معاهم المطيشه والمعدنوس، وتاكلوا الربطه ديال هذاك ديال الخس. هذاك ديال الخس تا هو خير. والبصله تاكلوها خضراء ماشي نطيبها ولا ندير البصله. والثومه ديما هاد الايامات، علاش الثومه كتكون في هاد الوقيته هادي؟ الثومه هاد الايامات ديما تكون في الماكله ديالكم. هذه هي المسائل اللي غيقووا في المشكل ديال الفيروسات، نزله البرد، الرواح، الحلاقم. وكذلك المشكلات عطينا لكم فيديو خاص كيفاش تحتاطوا من الدوش، كيفاش ودرنا فيديو خذ نجال حتى هو. بالنسبه كما قلنا لكم بالنسبه للروح ديال القنفل، هذا هو اللي كيدار في القرعي، راه كاين كيتباع صحاب. هذا دابا داير شي تقريبا قريب ل 500 درهم. هذا القرع هذا هو الروح. الروح هو هذا. ملي كاين القصح هو هذا، كاين اللي رخيص اطرو الثمن 500 درهم، ولكن هذا 250 ملي اقوى حاجه. وحنا هذا الزيت القنوف اللي كنقول لكم هذه مصيبه من القنوف المرقد في الزيت الزيتون وسميتو مضاف ليه الروح. هذا الم ديال السنه ما خصناش يتصرت. هذا واخا تغسل به الفم، ولكن حيت الزيت اللي فيه زيت الزيتون في القرنفل اللي سميتو هذا مزيان نقي. ولكن الروح ديريكت بس تنشقوه راه خطير على الريه، راه هذاك الاستنشاق
راه بحال كتدخل بحال كتدخل شي حوايج دخان، ولا كتدخل شي حاجه ريكه بتنقيه بشي حاجه ديالها سميتو. كما كنقول لكم بالنسبه لهذا المربى، هذه اقوى حاجه في هذه الايامات. راه درنا فيديو خاص بمربى خود نجال. هذا المربى خود نجال مخيل في هذه الايامات هذه. كنهزو عشقه صغيره فطرتي، جوج عواشق الا بغيت تنعس، حتى الدراري صغار تكبوه شويه في زيت الزيتون، تغمسوا فيها في الخبز يكون طبيعي. كذلك كما كنقول لكم الحريره في الصباح بركه من الخبز، والزيت راه كارثه. كثرت الخبز د الحانوت والسكر واتاي راه ما كليتي والو. الحريره مع شي حاجه مسلوقه، مع الزبيب البرقوق شريحه، مع شي حاجه اللي ومع العشره تاكل المندرين وعشقه ديما ورا الوجبات في هذه. اقوى حاجه الحلاقه، الرواح طيميع الدم، تيدور الدم. والصيام كما قلنا لكم، الصيام راه كيقوي كيميع الدم، كتخلي الدم ترتاح المشي ضروري الناس يتمشوا حتى في الدار، يدوروا الدار، اي حاجه يديرها. وبالنسبه كما كنقول لكم، اللي عنده مشكل ديال اللي بغى يزيد يقوي المناعه من بين سميتو الناس اللي كيتصابوا بالسخانه والرواح سميتو، كاين واحد 5 غرام ديال غذاء ملكات و5 غرام ديال بروبوليس بودر. بالنسبه لهذا الفيديو، الفيديو ديال بروبوليس غنشرحوا لكم فيه الكومبريمي، وغنوريكم الخام. غنوريكم بروبوليس الخام ان شاء الله، نشرح لكم كيفاش تستعملوه. الخام هو هذا بروبوليس الخام، غنشرحوا لكم ان شاء الله. بالنسبه لهادو ادخلتوا بحال هكا، ادخلتوا هاد الجوجات هادو في هاد نص كيلو ديال العسل ديال الليمون، ولا ديال العشوب، ولا ديال التخموس. فيما خلطوه وديروا معاه واحد المربى خد نجار حتى هو، تعود تستعملوا. نستعملوا واحد عشقه صغيره هذا ونتبعوا الماء دافي ديما باش يوصلوا للبلايص اللي سميتو. كما كنقولوا وصفه زائده كاين بالنسبه للاستنشاق كذلك. هذا كريستال تا هو في اليوم خير. هذا كريستال هذا اقوى حاجه في المشكل ديال التسريحه ديال النوف. هادو بالنسبه اللي غيكمل الفيديو هو اللي غيستافد. كنهزو حبه وحده. هذا دابا كيطلع كيسرح النيوف، هو اللي كيكون في هولز، هو اللي كيكون في. كنهزو حبه قد هادي، كنلوحوها في الكاسرونه، كنستنشقوها، غتطلع معاك في اليوم جهده. هذاك حتى هو مخير. لوحو في داك العشوب باش هذا الكريستال هذا تشري فيه 20 درهم 15 درهم، دوز عندك حتى 4 شهور 5 شهور. تشري فيه 1 غرام ولا 3، هذا تقريبا راه داير الكيلو تقريبا واصل 1500 درهم 1000. المهم غالي بزاف بالنسبه لهذا. بالنسبه لهذه القضيه هذه، بالنسبه كيفاش كنديروا لهادو، كما قلنا لكم بالنسبه للزيت القنوفله خطير على الجسم. هذا الكريستال هذا الاستنشاق مخير. وكاين واحد القضيه اخرى بالنسبه كيفاش نعاونوا في المشكل ديال الناس اللي عندهم مشكل ديال الحساسيه. كاين واحد الزيت في اليوتا هو كاين عندنا في المركز هنا بالنسبه للرولاكسا. هي هاد الزيت هادي كندهنوها على المناخر، كتسرح لنا النيوف ما نكبوهاش. وكاينه اهم حاجه في هذا الشيء كلشي وهو الجيوب الانفيه كيبقاو ناشفين بالليل. هذا كادو اللي غيجلس يتفرج في الفيديو مزيان غيستافد مزيان. بالنسبه لهذا سميتو كنهزو الزيت. كاينه الزيت هنايا بالنسبه لهذه زيت الزيتون مرقده فيه السانوج، ومرقد فيه القنورف، ومرقد فيه الزعتر. هذه مخيره. وقت ما بغيت نعس كنهزو هاد الزيت هادي، كنهزوها كنقطروها، استنشقنا سالينا، كنهزو هاد الزيت هادي كنقطروها في المناخ، قطره هنا نحركو مزيان نستنشقو باش يبقاو الجيوب الانفيه مكريسيين. حيت اللي كاين اللي كيتنفس بالمناخر كينشفوا ليه الجيوب الانفيه، كاين اللي كيكون عنده الرعيف كيقطروا غير كيستنشق. والنصيحه الكبيره وهو الناس اللي كيتوضاو ديما بالغوا في الاستنشاق. راه الحاجه اللي راه الجيوب الانفيه، راه التحليله ديال الكورونا كتكون غير من النيف كيهزو داك سميتو. حنا غنعود نضفوا النيوف ديالنا في الصباح وفي العشيه، في الصباح وفي العشيه وقت ما جيتي للدار. الحديث ديال الرسول صلى الله عليه وسلم كتقول لنا بانه بالغوا في الاستنشاق الا في الصيام. اغلبيه كنقول لك انا 80 حتى 90% ما كيديرش هذا الحديث ديال الرسول صلى الله عليه وسلم في الوضوء ديالو. بالغوا في الاستنشاق هو هذا الماء، هو هذا استنشقوا تيحرقك هنا. هذاك بالغوا في الاستنشاق الا في الصيام. في الوضوء يكون الماء بارد ماشي الماء سخون. هذه الطريقه هذه كما قلنا لكم. هاد الزيت هادو كلهم مهمين بالنسبه هادو كلهم مهمين. الزيت كما قلنا لكم كيفاش تستنشقوا. هاد الزيت القنوف اللي كتشريو
خاص بالالم ديال السنان، ما عمركم ديروه تغسلوا تستنشقوا. هذه الزيت كتبقى نديروه للمناخير، نقطروا وقت ما بغينا نعسوا باش الجيوب الانفيه يكونوا ديما مكرسين، خاصه الناس اللي عندهم مشكل ديال الالتهاب، المشكل ديال المناخير ديالهم كيتسدوا ديما، المشكل ديال المناخير كيرعفوا، المشكل ديال كيلقاو الحنجره ناشفه. هادو هما المسائل اللي غنحطوا عليهم. كاين هذا الزيت كذلك ديال العين، زيت كديروه فوق الجلد. هذا العين حتى هو الحين حموريه حساسيه، خاصه الناس اللي عندهم مشكل ديال العينين كيتنفخوا الحساسيه. وهضرنا لي عليكم على الكاليبتوس راه ما فيهش الزيت هذاك اللي كتشوفوه، راه باش الورقه ديال الكاليبتوس نخرجوها خدموها بعقلكم. هاد الورقه ديال الكاليبتوس نخرجوا فيه الزيت راه ما يمكنش. كاينه غنخرجوا واحد النسبه قليله لابوراتوارات الكبار، ولكن راه غتطلع لك غاليه بزاف وما غاديش توصلك. ها الكاليبتوس كما كنخرجوا فيه الزيوت الطياره، غير عود يطبخ داك البخار اللي كيطلع كيكون معاهم الزيوت الطياره ديالهم. ولكن مع الديبار نستنشقوا، وكما كنقول ورينا لكم كيفاش تستنشقوا في الدار، كيفاش تعقموا الدار باش الفيروس ما ينتقلش بين العائله. هذا هو كما قلنا لكم باش تقويه المناعه. عطينا لكم بس الى باقي ان شاء الله غنعطيكم فيديو اخر باش نشرحوا مزيان. درنا لكم واحد المختصر. والتغذيه كذلك، ماندالين، البصله خضراء، ناكلوا ما ناكلوش بالليل، ما نسهروش. الصيام مهم، يومين في السيمانه. راه الصحابه راه عز عليهم هاد الوقيته في العام كيصوموا فيه، كتقوى فيه المناعه وكيدور فيه الدم. والصيام ماشي صيام منعس، الصيام التمشى. هذا هو. والسلام عليكم ورحمه الله. درنا لكم واحد 16 دقيقه. تحيه للجميع، جزا الله خيرا كل من ساهم في نشر الخير. حنا هذا الشيء هو اللي بغيناه، واللي نشر الفيديو حتى هو لا عنده اجر ديالو. والسلام عليكم ورحمه الله.